تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك، أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك، وأهلا بيك معنا في هذه الرحلة الرائعة من روائع يوم القيامة. لازلنا بنبحر في بعض الآيات وعمالين نتأمل عشان نفهم موضوع القيامة بقوة، وكيف تقوم لكي ترى عندما تقوم روائع يوم القيامة. تعال نبص مع بعض هذه الآية: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. أيوة، خلي بالك هنا بدأت الآيات تتكلم عن القيام. قم الليل إلا قليلا. طب أنا هفضل قائم في هذا الليل؟ طب إمتى؟ في آية تانية وأدبار النجوم، يعني أنا في جزء من الليل هكون نايم فيه، وأنا نايم فيه هبقى متقلب في الساجدين، وأقوم في هذا الوقت أعمل عمليات معينة عشان تعلي القيامة عندي. عشان كده ربنا قال إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، معناها ان في معلومات خطيرة جدا هتتقال، فركز في الآيات اللي بعدها: إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. خليني أقول لك إن في معلومة خطيرة قوي ناس كتير مش واخدين بالهم منها، بيعتبروا إن الليل هو غياب النور، ولكن اسمح لي أقول لك إن الليل والنهار مخلوقان من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. والليل، ركز معايا كويس قوي، مخلوق بيعمل معجزات. لو ركزت هتلاقي معظم الأنبياء ربنا نجاهم بسحر في الوقت بتاع الليل. الليل كأنه طاقة بتنقل أشياء وتنشئ أشياء، بتنشئ أشياء جديدة، ودايما عندما تقوم في أشياء ستنشأ. عشان كده إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. فمهم جدا تكون في الفترة الأخيرة من الليل قائم وليس نايم. والقيام هنا قيام نفسي، قيام عقلي، وليس قيام جسدي، وهنتكلم عنها بتفصيل أكتر إن شاء الله في الأوقات اللي جاية أو في الحلقات الجاية بإذن الله. ركز معايا كده في الآيات دي: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. أيوة، لما هقوم سأرى أشياء كتير، سأرى ناس بتعمل حاجات غلط وناس بتعمل حاجات صح. هبقى شايف حاجات كتير بيعملوها غلط، وشايف لعب حصل في الكتاب أو في المعلومات اللي جاية باسم الدين. شايف الكتاب تم فهمه بمفاهيم مختلفة، وبالتالي بقى واجب عليك تنذر. قم فأنذر وربك فكبر. خلي ربك هو أكبر حاجة جواك. كل ما ربك بقى أكبر كل ما قيامك بقى أعلى، وبالتالي مهم تتطهر أكتر عشان ترى أكتر وتبقى أعلى وأعلى في القيام. ولما ندخل لعمل إن شاء الله هتعرف حاجات مذهلة. عشان كده للأسف الشديد أنا هتكلم إن شاء الله عن 19 فعل أنت مهم تعمله عشان تحصل عملية القيام. يؤسفني أني أقول لك لم يسلم منهم أي فعل من التشويش والتحريف والتبديل. المهم أنك تبعد عن هذه الأفعال الخطيرة اللي بتحقق في الآخر عملية القيام. في نقطة مهمة عايز أقولك عليها وركز كويس قوي: سورة المطففين فيها إشارات عاوزك بهدوء تركز معايا فيها، تمخمخ وتقراها معايا بهدوء كده. يلا: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين
كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. يعني إيه الكلام ده؟ المطففين، عشان كده هي سورة كاملة مهمة قوي. أي حد بيطفف مش هينفع يقوم، لأن التطفيف من معرقلات القيام، والتطفيف مشكلته إنه بيخلي الإنسان عايش في الإيجو زي ما بنسميها في علم النفس، ما ينفعش يقوم. الإنسان لما يبدأ ينزل درجة الإيجو أكتر، أو حالة الكبر، أو حالة الصورة الكاذبة عن الحياة، كل ما قام أكتر وأكتر. وبالتالي اللي بيطفف بيعمل إيه؟ بيعمل حاجتين: إذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. يعني لو أنا ببيع للناس، عندي مكيال وعمال أبيع لهم حاجات، فببدأ أقلل أو أخسر وأخد فلوس أكتر. بيبدأ المطفف يتفنن إزاي يقلل الحاجة اللي أنا بديها وياخد أكتر، فالعطاء مش قد الأخذ، فده تطفيف في الكيل. والتطفيف في الميزان عبارة عن إيه؟ وما تستغربش لو ناس كتير بيعملوه، إن هو يبدأ حد عمل غلطة، سمع لحد معلومة ما عجبتوش، يطفف ميزانه، يبقى فاسق وضال وسقطت الأقنعة، تحط حكم تخسف بميزان الأرض، مع إنه ممكن يكون عند ربنا ميزانه أثقل وأعلى منك 1000 مرة، ولكنك ماشي بموازين عمال تخسف بده وتخسف بده. وفكرني بالمقولة اللي قالها أحد العلماء زمان: لقد بلينا بقوم يظنون أن الله لم يهد سواهم. هم فاكرين هم الصح، وهم اللي عمالين يحكموا على الناس، وده كذا وده مخطئ وده ضاع وهلك فلان، وبينشروا وبيطلعوا دايما في حالات الوفاة، تلاقيه بيطفف بيطفف بيطفف، مع ان ربنا سبحانه وتعالى قال: ما عليك من حسابهم من شيء. ولكن ازاي؟ هو مش ماشي مع الكتاب، هو ماشي بمنهج تاني خالص دخيل بيخليه يشت ويبعد بمنتهى القوة. خليني اقول لك ان في سورة كاملة، طالما هنتكلم عن القيامة، فربنا منزل لنا سورة اسمها القيامة. تعال نبص بص عليها كده: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. في حاجة مهمة أوي عايز أقولك عليها، إن الكون كله مبني على ضدين، وأنا بأكد تاني لما أجي أقرأ الآيات هقراها بإسقاط دنيوي، وهذا لا ينفي أبدا إسقاطها الأخروي، بس أنا باخدها بإسقاطها الدنيوي عشان أفهم وأعمل فأعلى وأقوم أسرع. وبالتالي
إذا خسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. قل لي بالله عليك كده، كم مرة في حياتك الدنيا قفلت معاك وحسيت ان الدنيا طربقت؟ اهو ده الوصف اللي ربنا بيقوله، جمع الشمس والقمر. يعني انت وصلت لمرحلة ان الدنيا كلها انهارت، وفي الغالب ده بيحصل واحنا عارفينها في علم النفس للشخص قبل مرحلة الاكتئاب اللي بعدها بينتحر فيها بقوة، ان عنده جمع الشمس والقمر، فما عادش عنده مفر، فالدنيا قفلت من كل اتجاه. لو هو بيفكر ويشاء بجد يقوم، التوقيت ده سيبرق البصر وهيشوف كل حاجة بمنتهى القوة، وسينبأ بما قدم وأخر. ساعتها هيفوق وهيبدأ يبقى اتجاهه لله سبحانه وتعالى، إلى ربك يومئذ المستقر. عشان كده لما تمر بحاجات في الحياة وتلاقي الشمس والقمر جمعوا عليك، دي إشارات من ربنا. قوم بقى، آن أوان إنك تقوم، لأنك لو ما قمتش هتتأجل للقيامة الأخيرة يوم يقوم الناس لرب العالمين. واللي بيقوم في الآخر صدقني هيكون حسابه عسير. اللي بيقوم في الأول هتعرف بعد كده إنه ممكن يفضل قائم قائم ويعدي للآخرة مكمل في الجنة، لأنه أصلا قام معايا. وبالتالي كل مرحلة تعدي فيها وتحس ان الشمس والقمر جمعوا والدنيا اتطربقت جوه، بتتقال كده بالوصف البلدي: الدنيا اتطربقت، الدنيا باظت، الدنيا خربت، انا حياتي انهارت. هو ده جمع الشمس والقمر. آن الأوان انك تقوم وتاخد بالأسباب، وإلا هذه الإشارات انت ما فقتش فنهارك في الآخر ربنا يكون في عونك فيه. يلا كالعادة أغمض العينين، نفس عميق. اللهم إني أعلم أنك تراني حين أقوم، وأعلم أنك تراني أتقلب في الساجدين. اللهم يا أرحم الراحمين اجعلني في عليين، واجعلني من المقربين الذين يشهدون هذا الكتاب المرقوم، واسقني من الرحيق المختوم الذي ختامه مسك، والذي فيه يتنافس المتنافسون. نويت التنافس يا أرحم الراحمين، ونويت بصدق أن أكون في عليين وأن أكون من الأبرار. آمين. أراك الحلقة الجاية إن شاء الله.